ليش استعجلت؟ ليش استعجلت؟ تدرين ما اخو انا بذمي وفيت الوصية، وتمديت على حلقك وانا مديت، وروح ما خافت من المنية. ولك قالوا يخونك، ولك قالوا يخونك، قلت لهم النحر هاب نصير اليوم موتتنا سوية. مو عرك الزلم وتفكنا خيرين، وك مو عرك الزلم وتفكنا خيرين، عرك الصملح غزرت بيه. اخونك؟ لا والله اخونك وانا ماكل منك كفار، اخاف من الله لا يغضب علي. واخيرا نطح صار الجرح جواي، كلبي بالكهف صفق الي. خادمكم الشاعر.